السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ مرحبا بكم معايا في درس جديد. اليوم غندير لكم التطبيق ديال الموديل اللي شفتو في الصوره. كي كتشوفوا انا فتحت هنا الثوق، ضربت هنا غرزه، خليت حساب جوج غرزات. هنا نضرب جوج غرزات، بسم الله، جوج غرزات. غتجينا فيها الموديل 30 غرزه، 30 غرزه بالكوزه اللي في الجناب، دوك المثلثات. هنا زدت غرزه هنا، غنضرب هاد الجوج مجموع. غندير الكوزه فيها 18 غرزه، وكنخلي هنا 6 وهنا 6، هي 12. زدت غرزه اخرى، غنطلع شويه حتى ندير 6 الغرزات، عاد غنبدا نفتح في الكوزه. نضرب في الثوب، كنزيد غرزه، كنضرب هاد الغرزات عاديين. زدنا هنا 3 4 5. كنضربو في الثوب وكنزيد غرزه هنا، وكنضرب هاد الغرزات عاديين. كنضرب في الثوب، كنزيد غرزه هنا، وحده جوج 3. غنفوت غرزه، غندير عقيقه بعدا. عندي البرا هنا نمره 9 والعقيق نمره 3 كتشوفوا. يلا نمره 3 كيجي زوين في وسط الرانده. كنركبوا عقيقه وكنفوتوا غرزه وكنضربوا في هذه وحده. كنضرب هاد الغرزات جوج اللي بقاو، نضرب في الثوب وكنزيد غرزه. كنبقاو مستمرين في زياده الغرز حتى نديروا العدد. هنا درت انا 30، يعني والاختيار ليكم، تقدروا تنقصوا من العدد ديال الكوزه الوسط. اما الجناب كيبقاو عدد واحد. الموديل كندير فيه 5 دوك المثلثات، وغرزه كتكون ديال الخيط اللي كنخدم عليه، كي غتشوفوا ان شاء الله. انا غنوريكم. كنضرب في الثوب، نزيد غرزه، نضرب هاد الجوج. بقات عندنا هنا غرزه بحال غنفتحوا عين، كنديروا عقيقه. عقيقه وكنضربوا في هاد العين اللي فوق العقيق بحال هكا، كنديروا عقيقه اخرى. وكنفوت عين، نفوت او غرزه كنضرب هاد الجوج غرزات اللي بقى.
كنضرب في الثوب، كنزيد غرزة وكنرجع. هنا ملي تنرجعو دقيقة دائما كنضربو غرزة في هاد الجنب، غرزة في هاد الجنب، يعني كندورو بها الغراز، غرزة من هنا غرزة من هنا. كنضرب الغرز اللي بقاو كنضربو في الثوب، كنزيد غرزة، نضرب الغراز، كتبقى عندنا هنا غرزة، كنديرو عقيقة، عقيقة كنفوتوها وكنضربو في هاد الغرزة اللي فوق العقيقة، نضربو هاد الغرزة اللي الوسط، نضربو غرزة هادي اللي فوق العقيقة وغنركبو عقيقة اخرى، يعني كنفتحو كوزة، كنفوتو غرزة كنضربو في اللي حداها. وكي شفتو هاد النمرة 3 كيجي زوين، كيجيش واسع، كيجي منظم في وسط الرانده. كنضربو في الثوب ونزيد غرزة، نضرب غرزة هنا بجنب العقيقة، غرزة هنا، دائما في العقيقة جوج غرزات بحال كنضربو العين، ملي كنضربو فيها جوج، هادي كنضربو غرزة هنا وغرزة من هنا، نضربو الغرز اللي بقى ونحيد هاد الخيط، كنركب خيط اخر، كنزيد غرزة، دائما كنبقاو غاديين كنزيدو في غرز حتى نديرو العدد اللي بغينا. يعني المهم انا حددت لكم الجناب ضروري كيكونوا 6 الغرزات، الا ما كنتوش كتخدموا على الخيط يكونوا غير 5. يعني الا كنتو كتشدوا كتطلعوا الرانده الوسط كتخدم يعني بوحدها. انا ضروري كندير داك الخيط اللي بالجنب، كنديرو على شكل الغرزه، كنخدم عليه كيجي زوين، كنخدم عليه اللي بالجناب، كنفوت هاد الغرزه كنضرب فيها هادي هنا. هاد الكوزه غندير فيها انا 18، يعني تقدروا ديروا حتى غير 10 ماشي المهم تجي. كنضرب غرزه فوق هاد العين اللي فوق العقيقه، وكنفوت غرزه كنركب العقيقه وغنفوت هاد الغرزه هادي ونضرب فيها هادي اللي حداها، نضربو في الثوب، كنضربو جوج غرزات في هاد العقيقه، نفس الطريقه نضربو فيها جوج غرزات. انا غنكمل العدد، نوصل العدد اللي بغيت في الكوزه ونرجع معكم نوريكم كيفاش كنسدوها.
كملت انايا هنايا تفتيح الكوزه، يعني هذا القياس هو اللي بغيت. هنا 9 دقائق يعني 18 كاين 3 هنا 3 هنا، باقي ليا نزيد 6 الغراز باش نكمل 30 غرزه. غنبقى باقا نزيد، غندير هنا ما غاديش عفوا غادي نبدا نجمع في الكوزه. نضرب هاد الغرزات اللي هنا، كنضرب في الغرزه اللي فوق العقيقه وعاد غندير عقيق، يعني غنبدا نجمعو في الكوزه هكا، نفوت غرزه نضرب في هاد اللي حداه. نمشيو للغرزات كاملين نفس الطريقه ديال الكوزه عاديه. هادي العقيق بلاصه العين كنديرو عقيق. بقى عندنا هنا غرزه عاد هادي غنديرو عقيقه، عقيقه هنا كاينه غرزه غنفوتوها وغنشدو في هادي اللي فوق العقيق، نضربو غرزات اخرين عاديين، نضربو غرزه هنا، نزيدو غرزه. باقي عندنا غنزيدو 3 الغرزات من هنا 3 من هنا. دابا زدنا جوج، باقي جوج باقي 4 الغرزات. كنرجعو دائما العقيقه كنضربو فيها جوج غرزات، هنا غرزه وفي هاد الجنب غرزه. نكملو هنا نفس الطريقه، نضرب الغرز عاديين هنا في العقيقه. ضروري جوج غرزات، هنا غرزه هنا وغرزه هنا. كنضربو في الثوب ونزيد غرزه. كنضرب فوق هاد العقيقه غرزه ونركب عقيقه، كنفوت غرزه وكنضرب في اللي حداه. هنا بقى غرزه قبل العين كندير عقيقه وكنفوت هاد الغرزه وكنضرب الغرزه اللي فوق العقيقه.
كنضرب هاد الغرزات هكا. باقي ليا جوج غرزات، باقي ليا كي قلت لكم جوج غرزات نكمل العدد. نزيد هنا غرزه ثاني، هنا كنضربو جوج غرزات هاي. هنا جوج غرزات دائما. نضرب هاد الغرزات عاديين. اخر سطر غنزيدو فيه هو دا اللي باقي عندنا، خاصنا جوج غرزات زائد ونكملو العدد اللي انا محتاجه ليه. غادي نزيدهم بلا ما نطول عليكم الفيديو ونرجع معكم. كيف كتشوفوا كملت انايا، كملت 30 غرزه، كتبقى هنا 6 وهنا 6. الكوزه غنكملوها عادي، كنبقاو طالعين الكوزه كتجي الوسط. هنا فين غادي ندير معكم ان شاء الله هذاك الموديل اللي شتي ديال المثلثات غادي يطلع في الجناب. المهم ما نطولش عليكم، غنخليكم في امان الله حتى الفيديو الاخر ان شاء الله ونكمل معكم الموديل كامل. مع السلامه.